الرحيم. بلغة من قوله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل الصدقات عند الله سكر الماء. ما زلنا مستمرين معكم في سماع قطاع غزة مع عدم وجود المياه ومنع كل وسائل الحياة وتسكير المآبة. نذكر المتبرعين الكرام: الشيخ عبد الله أنور حفظه الله مؤسس الإيثار، والمفتي محمد مزمل رسول عبر عناية الله الباكستاني. بارك الله فيه وجعل ذلك في وزين حسناتكم وسكر لمن إلى المتبرعين والمتبرعات.